طفت العالم عشرات الدول، 78 دولة، وأنا حامل إيماني بالله وحامل حب الوطن. الجزائر. كل دولة نزورها نهدي لها طابلو، لوحة ولا تربية تكون في وسطها الشعر أو الصور والشعر اللي نكتبوا، ونهديها للدول منهم باسم الشعب الجزائري. كنت أترحل مشيا على الأقدام من سنة 1976 إلى 1986، 10 سنين بالأوتوستوب مشيا على الأقدام. كرمت عدة زعماء عبر العالم، من نيلسون مانديلا، ياسر عرفات، الأمير عبد القادر، المفتي زكريا، هواري بومدين، أحمد بن بلة، الشيخ الحداد، عدة زعماء عبر العالم. هذا المتحدث الضعيف لربه والقوي في إيمانه هو أصغر صديق للصين. الصين أكبر صديق للجزائر. منذ 13 من كان عندي 13 عام كتبت للسفير الصيني، وجاني وفد يونغ تشونغ معرب ومفرس، وجاوا لي بلان دو كادو، هدايا معتبره، وعرضوني في الصين. في كان عندي 13 عام ما رحتش. درت 3 باج دو كاريكاتور وان تاكس. كنت متفوق باللغه الفرنسيه ومعتز باللغه العربيه، لغه الضاد، لغه اهل الجنه. درنا عدة مبادرات عبر الوطن وعبر العالم. تحطيم جدار برلين نددت، واستقبلوني زوج سفراء الشرق والغرب، ونددت وعرضوني، وتحطمت حيط برلين، حيط العار، لو مير دو لا هونت، وكتبت ان تاكس فيه 7 باج، بوركوا سو مير دو لا هونت. تحصلت على الجائزة الدولية للسلام والتضامن في كاراكاس. تحصلت على ميدالية الشباب من أجل السلام في بيونغ يونغ. تحصلت على الميدالية الثقافية تاع شنغهاي في الصين. الرئيس القائد صدام حسين، الشهيد صدام حسين، هدى لي ساعة ذهبية مزينة بصورته ورسالة، وسلمها لي السفير نتاع الصين. ورحت للصين وجبت السفير تاع العراق العريق، ورحنا دينا لي كارطابل ودول الاطفال العراق مع المنظمة العالمية اللي هي في كاراكاس. نقول أبناء العرب الكرام تقبلوا حب الجزائر هدية وصفاء، هي في العروق دماء. هذه من الشعب الجزائري إلى شعوب العالم. ونتمنى إن شاء الله، راني داير بعث دومون للسيد رئيس الجمهورية لكي يستقبلني ونهدي له لوحة فلسطين ولوحة الجزائر. راني ننتظر في الاستقبال نتاع السيد الرئيس عبد المجيد تبون، اللي راه في البناء والتشييد وإنسان مخلص للوطن.